الله الرحمن الرحيم واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والله عليم حكيم بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أن فيكم رسول واعلموا أن فيكم رسول واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله زينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم واعلموا
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان صل لربك وانحر